ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم. قال تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أما بعد، فإن أول عمل قام به الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بعد أمر الله جل وعلا له بالهجرة من مكة إلى المدينة، أول لبنة لإقامة الدولة الإسلامية والمجتمع المسلم والحياة الإسلامية كان هو بناء المسجد. قبل أن تبرك ناقته وقبل أن يختار مكان إقامته، اختار أولا المكان الذي سيجتمع فيه المسلمون ويكون منطلقا لهم لإقامة شرع الله. نعم، إنه بيت الله. لذلك تجد المسلمين يتنافسون على مر العصور في بناء المساجد وإظهارها بطريقة وبصورة تعكس صورة حضارتهم. نعم، هكذا كان هو المسجد. لذلك نجد أن لبناء المساجد في ديننا الإسلامي شأن عظيم، لطالما تحدث عنه كتاب الله جل وعلا وأحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في التنافس لإقامتها ولبنائها. بل إن الله جل وعلا يصف من يبني المساجد بصفة الإيمان: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي نعلمه جميعا: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. بل في حديث آخر: من بنى لله بيتا ولو كمفحص قطاع بمقدار عش العصفور بنى الله له بيتا في الجنة. نعم، تسابق الناس للحصول على هذا الأجر العظيم وتنافسوا فيما بينهم ليسبق أحدهم لبناء بيت من بيوت الله. هذا عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه ينفق وينفق وينفق حتى يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما ضر عثمان ما صنع بعد اليوم، بل ويبشره بالجنة ويأتيه في الأيام الأخيرة، في الساعات الأخيرة قبل أن يغدروا به ويقتلوه رضي الله عنه وأرضاه، ليرى الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في منامه في أعلى الجنان ومعه أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، يقول له: يا عثمان، قد اشتقت إليك، لعلك، وقد كان صائما، لعلك تفطر اليوم معنا في الجنة. نعم، إنها الجنة
عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين يعدها رب العزة جل وعلا لمن ساهم في بناء بيوت الله. شاب في أمريكا عنده زي ملك بارك هيك صغير بطرف الشارع، ويأتي المسلمون في تلك المنطقة وكانوا مستأجرين مسجد، مستأجرين محل للصلاة فيه، وأراد صاحب المحل أن يرفع عليهم الإيجار، هو غير مسلم، فندب الشيخ المصلين للتعاون لتسديد الإيجار المتراكم عليه. فقام هذا الشاب ذو دخل محدود ملك بارك، قال يا شيخ لماذا نبقى هكذا من إيجار إلى إيجار، وبكرة بيرفع علينا وينزل علينا ويطلعنا؟ لما لا نشتري هذا المسجد، نشتري هذا المكان؟ قال يا ابني احنا مش لاقيين حق اجاره، بدك تشتريه؟ قال يا شيخ هاي تحويشة سنة كاملة، بسم الله وضعها، وبدأ يتواصل مع الآخرين حتى يشتروا ذلك المكان، وما هي إلى أيام قلائل. انظروا لهذا الشاب، هذه المبادرة الطيبة، هو أتى بمبلغ قليل، لكن الله سبحانه وتعالى بنيته الصادقة الخالصة بارك في ذلك الموقف، وما مر شهر واحد إلا وجمعوا ثمن شراء ذلك المكان بأكمله. القصة لم تنتهي، يذهب ذلك الشاب وييسر الله عز وجل له في تلك السنة أن يذهب في رحلة الحج. هذا الكلام من 3 سنوات فقط. يذهب في رحلة حج، وحينما يقف بباب الله جل وعلا في عرفات في ذلك اليوم الذي أكثر ما يعتق الله عز وجل الرقاب من النار ويدخل الناس الجنان، يقف بين يدي الله يدعو الله، ثم تقبض روحه في تلك اللحظات. يسر الله له حسن الخاتمة بمبادرة قد يظنها البعض بسيطة، لكنه بيت من بيوت الله. أيها الإخوة والأخوات، الله جل وعلا غني عنا ونحن الفقراء إليه، وهو الغني الحميد. لذلك حينما نجد رب العزة جل وعلا يتحدث عن آيات الإنفاق، اسمعوا وركزوا وانتبهوا ماذا يقول: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وما تقدموا لأنفسكم، ما قال لله، تبرع كله لله عز وجل، لكن هذا الذي تنفقه إنما تجده عند الله في دنياك وفي آخرتك. أما في الدنيا فقد أفرد العلماء بفوائد الصدقات في الدنيا العشرات والمئات، وكلكم يعلم قصص عجيبة غريبة في هذا الأمر. أما في الآخرة فإن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم يقول: يستظل المرء يوم القيامة تحت ظل صدقته. في ذلك اليوم الذي تدنو فيه الشمس من رؤوس الخلائق، في ذلك اليوم الذي يغمر الناس في عنقهم حسب ذنوبهم، فإن الله جل وعلا يظل صاحب الصدقة تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. نعم، أحدهم حينما بدأنا بأول عشاء خيري لمشروعنا لمسجدنا وضع مبلغ 25,000 دولار، يقسم يمين بالله جل وعلا في ذلك اليوم الذي وضع فيه التبرع ب25,000 أنه لا يملك منها شيئا،
لكنه صدق مع الله، وما هي إلا أشهر قليلة حتى يبارك الله له في تجارته أضعاف أضعاف، فيأتي ب25,000 في أول شهرين من التبرع. وآخر في الأسبوع الماضي وصل الرصيد للمشروع الجديد تقريبا حد الصفر، ما كان في إلا 20,000 درهم. في يومين فقط دفعت فواتير ب300,000 درهم للمشروع الجديد. وكنا على وشك إنه ماذا نفعل، وتكلمنا مع أحدهم جزاه الله خيرا وأصر ألا يذكر اسمه، فجاء بقرض حسن. والقرض الحسن يا إخواننا الكرام لا نستهين به. النبي صلى الله عليه وسلم كما ورد في الأثر: الحسنة ب10 أمثالها، والقرض الحسن ب18. والله سبحانه وتعالى يقول: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له. قبل 3 أيام قبل ما نروح لسيدني جاء ووضع في حسابي المشروع الجديد قرض حسن 200,000 درهم. نسأل الله أن يبارك به وبكل من يساهم في إعمار هذا البيت. يتصل في المساء وهو يبكي: ما بالك؟ قال: والله لم أخبر أحد. أخته بتتصل فيه من لبنان بتقول: يا أخي شو عامل؟ قال: إيش؟ قال: لقد رأيتك في منامي ترجع من رحلة الحج ومعك مفاتيح لبيوت في الجنة تفرقها على الناس. إنه وعد الله. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له. هذا بيت الله ينادينا بإذنه جل وعلا. وأنا أقول من على هذا المنبر: والله ثم والله ثم والله لن نصلي رمضان، بالنسبة لي أنا لن نصلي رمضان المقبل إلا في مشروع جديد أو أرجع إلى بلادي إن شاء الله. بإذنه جل وعلا سيتم هذا البناء، هذا الصرح الإسلامي الذي يباهي به المسلمون كل الدنيا، ليكون منارة علم ودعوة وإيمان وإحسان إلى البشرية جمعاء. فلنصطف معا ولنبذل كل الجهد. قد بذلتم وما قصرتم، وبارك الله لكم في دينكم، في أموالكم، في حياتكم، في تجارتكم، في أولادكم، في أهلكم. ولكن نريد أن نصطف صفا واحدا ونبادر، والله سبحانه وتعالى يجزي المحسنين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجزيكم عن المسلمين خير الجزاء. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين تائبين استغفروا الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. The topic of today is about the importance of the houses of Allah subhanahu wa ta'ala and the importance of being a part of building these houses. So if we look at the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the first thing he did after being ordered by Allah subhanahu wa ta'ala to perform migration from Mecca to Medina was not to sort out his own house, not to look for a proper place, where people could live or anything of the sort, not even to tie up his camel. It was to find a suitable spot where he could build the mosque. Why? Because the mosque is more than just a place of worship. It's a place where the Muslims gather, and it was the start of the real, what we know as the Islamic State, not what some people purport. So Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, indeed those who build the mosques are those who believe in Allah and the last day.
So by being a part of building a mosque of Allah subhanahu wa ta'ala, a house of Allah, Allah subhanahu wa ta'ala is witnessing for you that you are of the believers and that you believe in the last day. There's also many a hadith where the Prophet ﷺ says along the lines of, whoever builds a mosque for Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will build for him a house in Jannah. And think about it, if you have a house in Jannah, then you are guaranteed a place in Jannah. And if we look throughout our history, we see that for centuries, Islam has been around for almost 1500 years. For centuries, people have competed amongst each other and raced towards building the houses of Allah subhanahu wa ta'ala, because there is no more noble cause than such a cause. So we take one example of the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, that was Uthman ibn Affan, where the Prophet, when it was explained that he gave so much towards the house of Allah subhanahu wa ta'ala, that the Prophet pretty much said to him that after this day, Uthman can do no wrong, because of how much he gave in the cause of Allah subhanahu wa ta'ala towards his mosque. So now a more modern example is a young man in America. And look, Allah subhanahu wa ta'ala rewards people upon their intention. It's very important. So this young man was living and working in a milk bar. So as you can imagine, milk bar wage isn't exactly all that flash. And he used to go pray in a local mosque, and that local mosque was actually a rental property. And one day, the landlord decided to raise the rent, and he sort of, as they say, something triggered in his head. He goes, this isn't right. So he went up to the Imam after, he's telling the people, oh, we need your help, dig in a little deeper so that, we can pay for this extra rent. He went up to the Imam and he said to him, Imam, this isn't right. He said, we should be able to buy this place outright and, not have to worry about every time he decides to raise the rent or whatever it is. The Imam said to him, there's something wrong with you, we can barely pay the rent, how are we going to buy it? So, at that point, he said to the Imam, I will pay for a year's worth of rent. Straight up. And he probably didn't even have it at the time. So, but he put his intention there. He did that, and then after that, he went around and he started doing, this is where he put his effort. He started rounding up, as they say, rounding up the boys or whoever he could get his hands on, started talking to them so they could work a way of paying and buying this place. So they don't have to worry every time, the rent is raised. And with Allah subhanahu wa ta'ala's will, within a month, they'd raised the complete amount to buy the place outright. Another thing about those who give in sadaqah as well, and it's classic, is that you will be shaded by your sadaqah on the day of judgment. On the day when there is no shade except that of Allah subhanahu wa ta'ala. So when you give in sadaqah, it's not a loss, especially towards the house of Allah subhanahu wa ta'ala. If anything, it's more of a guarantee that you will be protected on the day of judgment, inshallah. And more local, the Imam mentions a story of a brother from the first fundraising dinner we had to start off our project. Look, mashallah, how far we've come. So the first fundraising dinner we had, there was a brother who pledged $25,000 on the night, and he promises that he didn't have a cent of it, but he said that as soon as he made that pledge, subhanallah, something happened and his business started booming. And with the will of Allah subhanahu wa ta'ala, within 2 months, he was able to pay the full $25,000 to the mosque. So these, when you donate to such causes, especially towards the house of Allah subhanahu wa ta'ala, you don't lose it. If anything, you just keep getting more and more. And another story along the same lines, recently, a brother gave a qard hasan, which is like a loan of $200,000 to the mosque. And the Imam wanted to emphasize that a qard hasan is not something to be looked down upon. If anything, a qard hasan, Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in the Quran about how He will multiply the rewards of the people who give this type of loan for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So it's definitely nothing to be looked down upon. And he said something along the lines of that this man, when he did that, he went home one day
and he gets a call from his sister in Lebanon saying that she saw him in his dreams giving out the keys to places in Jannah on the way back, coming back from Hajj, after he'd come back from Hajj. So imagine such a high and noble place for what? For being a part of building the house of Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, we're on, as we said, we're on the final straight. The end line is near and we can see the finish line. So all we ask is for you to dig in that little deeper and to make sure that we can make this project a reality inshallah before the next Ramadan, so that we don't have to be stuck in these type of situations, especially Ramadan being in winter, stuck with the rain and so on, so that we can be comfortable and we don't have to worry about all the typical things that we have to worry about normally from headaches. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على خير البشر محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على خير البشر محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ولا تجعلنا عن ذكرك من الغافلين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها مولانا رب العالمين. اللهم جمعا على الإيمان توفنا وأنت راض عنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين غير خزايا ولا مخذولين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في النية والقول والعمل، نسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم اجعلنا ممن يقيمون بيوتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقيمون بيوتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يبنون بيوت الله في أرضك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا أكرم الأكرمين، يا رجاء السائلين، يا مولانا يا رب العالمين. فرج الكرب عن المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. فرج يا ربنا الكرب عن المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. وحد كلمتهم واجمع كلمتهم على ما تحب وترضى. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم. أنت يا أخي أقم الصلاة.